السلام مكتبنا وفيا، مرحبا بكم في محل جلال للديكور. دخول بضاعة جديدة، ترموس الله يبارك ما شاء الله بأسعار جد رائعة وجميلة. تبعوا معايا خالتي مدام، نعطيكم فيديو خفيف ظريف. جبنا هذا الموديل الأول ربي يبارك فيه، trois couleurs. شوفي خالتي العزيزة ما شاء الله، فيه الأبيض باج والأسود. هذا السعر تاعو 410,000. الموديل الثاني واللي هو هذا جاي في ال marbré، ربي يبارك ما شاء الله، فيه deux couleurs أسود وابيض، السعر تاعو 490,000. بالاضافة الى الموديل هذا اللي فيه لونين مختلفين جميلين انيقين، هذه مكتوبة هنا الشاي وهذه مكتوبة قهوه، فيها لونين ابيض وباج، هذا السعر تاعها 410,000. كيف كيف هذه 410,000 ما شاء الله، فيها ثلاث الوان اسود ابيض وباج ما شاء الله، حله جديدة. بالاضافة الى الموديل هذا جاي marbré، فيه deux couleurs ابيض واسود، السعر تاعها 490,000. كما توفر هذه السعر تاعها 410,000 بلونين، عفوا فيها ثلاث الوان اسود وكاين بيج وكاين ابيض. هذه الاسود وهذه الابيض وهذه في الباج، ربي يبارك ما شاء الله، السعر تاعها 410,000. كما توفر موديل جديد انيق رائع بثلاث الوان اسود بيج وابيض، هامليك بالتقريب كامل فيهم trois couleurs كامل 490,000. الموديل هذا الانيق الجميل الجذاب الرائع فيه لونين ابيض وبيج، السعر تاعها 560,000، يعني الغالية فيهم 560، ربي يبارك ما شاء الله. كما توفر هذه ثاني ربي يبارك ما شاء الله، حله يعني اللي يحب الاناقة تاع ال meuble اللي جاي في ال meublé، السعر تاعها 500,000. وعندنا هذو تبعوا deux pièces، هذو جدد السعر تاعها مازال ما حطيناهش. كما تتوفر ايضا هذا les modèles اللي حطيناهم في الفيديوهات السابقة. عندنا موديل كيما كاع 460,000، كان تاع 360 كيما راكي تشوفي خالتي مدام هكذا 360,000، كان يجيب الرجلين كيما كا 380، ربي يبارك ما شاء الله. les couleurs خالتي مدام كيما راكي تشوفي الاناقة تتكلم. هذا les modèles يبداو من 190 وروح، هاهم لك تاع 190. شوفي خالتي مدام زوج حبات ب 190,000. على كل حال اللي يحب حاجة رخيصة راهي متوفر تاع دوم، هاي 190,000. اللي يحب حاجة شوية 260 270 تبدا تطلع كيما راكي تشوفي خالتي مدام، ربي يبارك ما شاء الله. اللي يحب الاناقة كيما هكذا كاين تاع 450 500 550. على كل حال اغلى وحده دير 580,000 في هذا les modèles، ربي يبارك ما شاء الله. كما يتوفر هذا المثرد تاع البسيسه سعر تاعو 75,000. امهاتي الحبيبات الغاليات العزيزات، كنتم مع الترموس باسعار جد رائعة وجميلة، les modèles كما شفتوا الجديد. مرحبا بكم.